ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. جميل. أحسن. أحسن جميل. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. أحسن. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال عظيم. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. جميل. ما شاء الله ما شاء الله جيد الله يبارك فيك. ما شاء الله ما شاء الله أحسن جميل. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. أحسن جميل ما شاء الله. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب
ما شاء الله بديهة بديهة. ما شاء الله جيد جيد ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد يا شيخ ويا حبيب سليمان شهاب ما شاء الله. بارك الله في صوتك وفي عمرك. جزاكم الله. بسم الله الرحمن ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذي بارك الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. Hadirin majlis dengan rakyat dia. Langsung cerita dia. सुना के ताफल जज्बात इजहार कोई शेख बंदा से करना إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت ما شاء الله. ما شاء الله أحسن كبير. ما شاء الله ما شاء الله. إذ قال
بارك الله في صوتك. إذ ما شاء الله ما شاء الله. الله يرضى عليك، الله يفتح عليك. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله جيد جيد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أو كالذي وهي خاوية
يا حبيب سليمان شهاب، حياك الله ثم حياك الله، بارك الله في صوتك وفي عمرك. كيف يكون الموتى
سلمك الله يا سليمان، سلمك الله يا سليمان. قال ثم جعل